ساعة شنو بيسكم. الساعة الأولى ما ننساوش الخير الجمعيات اللي لعبت فيهم هنا، que ce soit Club Africain ولا في l'Espérance. حاجة ظاهرة باللي اني ما نجمش مش ما نفرحش، نفرح مع جمعيتي هي الوفاق سطيف bien sûr، اما زاد جمعية كيما l'Espérance عطاتني برشا حاجات، هزيت برشا تيتوات، العباد لهنا تقادرني. نقول لهم ان شاء الله ربي يوفقكم ال prochaine saison ان شاء الله وديروا جمعية باهيه، وان شاء الله pourquoi pas باش يهزوها. وحنا الحمد لله ال victoire وال qualification demi-finale. حنا كيما بريبارينا le match تاع l'Espérance باش نبريبارو quel que soit الاهلي ولا الرجاء، حنا on va préparer الماتش تاع ال demi-finale كيما بريبارينا les matchs الاخرين، وان شاء الله اللي فيها الخير ربي يجيب. هشام، مباراة خاصة يدوري بود الترجي اليوم. مباراة كما يقول لك بين زوج كبار. بالنسبة لي مش خاصة، انا معناتها كورت في جمعيتها كيف l'Espérance وال Club، معناتها اللي في تونس زوج جمعيات الكبار اللي عطاوني قدر وعطاوني شخصية كبيرة لهشام بالقروي. بالنسبة لي الحمد لله يا ربي، انا حتى انا نحب l'Espérance ونحب ال Club، معناتها زوج جمعيات اللي كورت فيهم. احنا نقولوا مبروك لينا الوفاق سطيف، الحمد لله qualification جات معناتها بشق الانفس، والحمد لله وان شاء الله ربي يوفقنا. والله احنا كي نقول لك c'est un grand entraîneur، انا شوية joueur ما عنديش باش معناتها نجاوب على les déclarations تاع ال joueur، مش من حقي باش نجاوب على les déclarations تاع ال joueur، من حقي نجاوب في ال terrain. الحمد لله يا ربي جاوبنا في ال terrain، نقولوا ان شاء الله بالتوفيق l'Espérance ومبروك علينا الوفاق سطيف.